1 million ولا ذاك، ولاو مشهورين، والناس اللي négatifs ياسر عندو شغل يوبخوهم، ولا طريقه كيفاش يربوا المجتمع. خاطر لحقوا لدرجة انه les détecteurs هذوك كل دايرين بهم. فهذا هو نظره في الاشياء اللي لازمه باش يكون. ثاني اشياء مثلا، حكيت البارحة في خنشله، قلت له كي دير virtual reality دير interaction مع المشكل انه المناخ مازال مش موجود باش تكون الشبيبة هذه الكل تحوس دير اشياء. كي يعود la plateforme غير موجودة يكون مشكل كبير، ولا ما يلقاش وش يدير، يهز قشه ويروح. فهذا سبب كبير. ولا ربما انا كنت نحوس ساعة ونحب ن résumer l'Algérie كاملة، it's lack of good managers في الاماكن الكل، مش نحكي الفوق هذاك. ما عندناش good managers حقيقيين ويعرفوا يسيروا. واحد كان يجي يلعوه في حاجة ما يعرفهاش كله يسيرها. فلازم نتعلموا نكونوا حقيقيين، انه كي نسيروا درني في ال domaine تاعي، نسير ال domaine تاعي. فعندنا مشكل تاع management. السؤال الاول c'est كيفاش دير الجامعة ولا ذاك. هذا مشكل كبير ياسر، مش غير في الجزائر، في الدول الكل. المشكل انه كاين فرق كبير في النظرة تاع استاذ جامعي ونظره un chercheur في l'industrie، فرق كبير. الانسان في l'industrie على باله le produit كي تعطيه له، على باله كيفاش يوصلوا للمستهلك، قدش يسقام، قدش لازم كيفاش يكونوا، كيفاش هذيك. الاستاذ في الجامعة ما على بالوش حتى الشركة كيفاش تصنعوا، فهمتي؟ ولهذا اذا كان حطينا العبء على الاساتذة تاع الجامعة باش يوصلوا الاشياء حتى للاخر ما صلحش، ما يفهموش le whole secteur. لو كان يجي اي استاذ لهنا نقول له على بالك سامسونج كيفاش تخدم les chips تاعها، ما يقدرش يعرف. اذا كن ما على بالكش سامسونج واش دير، دير واش دير وتعطيه لهم، يخزروا فيه يقول لك هيا طيش علينا. فالدور اللي لازم يلعبوا الاستاذ انه ي développer ال produit، يلحقوا لدرجة معينه، وكاين واحد من l'industrie يهزو باش يدير ال relève. سمعت؟ في الحقيقة هذا وين تلعب start-up، يلعبوا الدور تاعهم. les start-up الدور تاعهم انه يهزوها من الاستاذ الفكرة ويطوروها ويلحقوها لدرجة انه ال chercheur ولا في الشركة يفهم القضية باش ي continuer ها trois étapes. والله كاين نخدم مع جماعه، واش يديروا؟ يجيبوا من l'industrie، يجيبوا جماعة من l'industrie، وفي الجامعة يديروا شغل département، بس ما عنده حتى علاقة مع الجامعه، يخدموه برك. وهذوك الجماعة c'est l'industrie، يدوروا على الافكار تاع les professeurs الكل ويشوفوهم ويهزوا الافكار اللي يظنوا يقدروا يفوتوا l'industrie، يدوهم يخدموا عليهم شوية ويعقبوهم. فهمتيني؟ باش الاستاذ يوصلها حتى la fin عمرها ما تفوت، ترى ما على بالهمش les besoins تاع l'industrie. خطره النقطة الثانية، est-ce que الفكرة أحسن من لا، اللي يوصل الفكرة ال consommateur المستهلك هذا كله مهم. تقدر دير 1000 فكرة، كي تبقى مكتوبة في الكتاب تاعك. وما تخرجش ما عندها حتى معنى. ولهذا باش تنجح في l'affaire لازم لك ال team، لازم لك فريق. الفريق لازم يكون صاحب الفكرة ولازم له واحد من l'industrie اللي يوصل الفكرة ولازم لك واحد financier اللي يعرف يجيب لك الاموال باش يسيرها. لما تديروا startup، هذو من الاشياء اللي لازم يكونوا عندك في startup. ما تقدرش دير لي startup بثلاثة اصحاب يخدموا في computer science مع بعضها، عمرها ما تنجح. Did I forget another question? Okay. شكرا. Certification في الترونسفير كي تخدمي ال produit تاعك، ما على بالي، ça dépend des produits، بصح كاين شركات هذا العمل تاعهم يديروا certification. لازم تبعثي لهم un prototype وهم يعقبوه، يديروا له les tests ويعطوك ال certification تاعو. واحد ولا زوج لازم يديروا reliability عليه ويديروا الاشياء هذا. ال fabrication، شوفي، هذه بالنسبة لي انا ça fait partie du business plan. كي ديري ال business plan من الاول تكون déjà كتبتي une partie كيفاش راح تصنعي ال produit تاعك من الاول. مادام راكي في التحوسي en électronique ها Intelligence artificielle, Internet of Things. Ce qui لازم لك des composants. Pas de capteur, pas de ما كاينش la production des capteurs. يا malheureusement هذه مش اسمع، تعود دولة كالجزائر ما عندناش، non، ما عندناش بلاصة وندير assemblage الواحد شعبي. انا غدوه حاب ندير remote control تاع تلفزيون نخدمها وحدي، ما عنديش في الجزائر وين نروح ندير. ف اظن باللي بالنسبة للجزائر لازم يكون عندنا بلاصة لاي جامعه قادرة تروح يدير ال design تاعو، يبعثوا لل centre هذاك يخدموه له ولا هو يروح يخدمه وحده. عندنا FabLab، عندنا FabLab. قادر يدير les circuits، يا خاطر les circuits c'est pas difficile، FabLab يديروا حوايج سهله. يا les achats تاع les composants عليك على la Chine، ça existe. فانا الجدد هذو ما يخموش كيما كنا نخمو حنا بكري، franchement صعب بهم. انا بكري كي كنت نقرا خطوة بخطوة ندير، كنت CEM. انا بكري كنت صغير في المغير، نحسب كي نلحق نكمل ال CEM نروح نقري في l'école primaire. هذاك هو كان اعلى position في المغير، استاذ تاع l'école primaire. كنت حاب نولي استاذ تاع école primaire. نشفى عليهم كان يخلصوهم هذاك الوقت 75,000 للشهر. سمعت؟ مالا كملت ال CEM، قال لك نبعثوك لتوغرت، رحت لتوغرت. الباك هذاك نحسب كي كمل الباك خلاص. كملت الباك، قال لك روح للجزائر، مشيت للجزائر. انا ما كانش عندي، رحت للجزائر، ادخلت باب الزوار سيدي، درت ال tronc commun. انا كنت رياضيات، قال لك خير. انا نشوف الناس يقول لك انا ما على باليش واش من filière راح ندير وما يرقدوش ووالديهم مقلقين وذاك. انا درت tronc commun، قالوا لي خير physique واش غدير. انا احب maths و physique، هزيت 1 دينار لحته في السماء ثلاث مرات، جا physique، درت physique. لا تقلق روحك لا والو. سمعت؟ قرينا، كملنا، لحقنا DES. هذاك الوقت درت DES. بقاو شهرين ولا ثلاثة على la fin، نحسب يقولوا لي هز قشك روح روح وخلاص، الله ما غير وخلاص. ان جا واحد قال لي اسمع، قالوا بلي اللي عندهم de bonnes notes يعطوهم une bourse l'étranger. قلت له وش هي هذه؟ قال لهم يمدوا في les bourses الجماعة les bonnes notes. عندك des bonnes notes؟ قلت له انا عندي des bonnes notes. هيا روح جيب dossier، روح جيب dossier. حطيته، ما جينا خارجين. كنت. كنت انا و نور الدين مليكيشي معايا في classe واحده، نقراو، نريحوا في طابله واحده، درنا dossier في زوج. قالوا لي ضربت طلع على القرى في باب زوار، قال لك les États-Unis. ما على باليش وين جات. Donc ما كانتش على بالي واش ندير. كنت ولا ربما كان روحت راجل فلاح مع بوي الله يرحمه، ولا خدمت حاجه استاذ في ال lycée ولا في الجامعه، ال lycée هذاك الوقت. فما كانش عندي. ولهذا بالنسبه لي انا ما نشوفش الاشياء هكذاك، نشوف انه الانسان يطور روحه في ال fondamental، يتعلم ال fondamental، ال physique تعلمها، تعلم les mathématiques، تعرف يبدلوا عليك ال sujet تلقى روحك راك حافظ la fondamentale. في حياتي كامله بدلت la filière تاعي au moins اربعه ولا خمس مرات، من واحده رحت للاخرى، رحت للاخرى. ما يهمش، la base هو المهم. تتبدل خطره. الجماعه اللي راهم يديروا AI هذه من ل10 سنين يعيشوا يديروا في حوايج اخرى. So الواحد ما يتقلقش ياسر ياسر. لا، عمركم شفتوا un brevet ولا ما شفتوش؟ Brevet lui-même، روحوا لجوجل يجبدوا واحده منهم. كذا تلقى كاين le titre الفوق، تلقى ال inventors المخترعين، وتحتها كاين applicant. Applicant هو اللي يملك الاختراع، مش المخترع. اللي تحته هو اللي يملك. ولهذا تلقى الشركه، اسم الشركه مكتوب ثم، بس هي اللي تملك الاختراع مش. ومن بعد تلقى abstract وتلقى ال texte تشرح وكلش، ومن بعد الاخر كاين revendication. في ال brevet الاشياء دي كل ما عندها حتى معنى الا ال revendication. كي تروح واحد la justice تتلاقى معاه، تقول له راك ما لي حاجه، ما تقولوش هو ال texte يحكي ويشكي وذاك، لا، ال revendication برك. ال revendication فيها phrase واحده، لو كان دير point راحت ال revendication. لازم phrase هكا طويله تشرح، ولازم هذيك la phrase هذيك كي تشرح واش مكتوب فيها يناسب exactement الشيء اللي حبت. لو كان نقول هذه عندي قرعه circulaire وال bouchon تاعها violet، لازم نكتبهم exactement، ولازم تكون phrase واحده. ف لو كان تكتب وما تعرف تكتب les revendications، ال brevet تاعك راح في الباطل. اللي يظنوا بلي كتبوا ال texte وكتبوا القضيه تاعهم وكتبوا وال revendications تاعهم ما صلحش، ال brevet ما يسوى حتى حاجه. Le juge كي تلاقى انت وياه يقول لك اعطيني غير revendication، وري لي ال produit هذا اللي راه تظن باللي راه ال brevet تاعك راه يستعملوه، ويقرا la phrase هذيك ويشوفها تناسب نقطه بنقطه ولا لا.